من هذه الطريق كان يمشي اللي بنى هذه القلعة. عمر الحصن هذا حوالي 700 عام. حصن الشرم. وقفوا التصوير، وقفوا التصوير. حتى الآن مصدوم من جمال المكان. وأخيرا وصلنا إلى حصن الشرم. وأخيرا وصلنا لحصن الشرم. من الساعة 8:30 الآن 10:30. الحصن الوحيد في اليمن الذي لم يستطع الأتراك احتلاله. يقال أن عدد الغرف هنا في حصن الشرم 360 غرفة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة جديدة ومكان جديد من هنا من محافظة ذمار مديرية عثمة. اليوم حلقة جديدة ومكان جديد من حصن الشرم بني معوضة، واحد من أقوى الحصون ومن أعتى الحصون في الجمهورية اليمنية، حصن الشرم. خليكم معنا ويلا نبدأ الرحلة. هذه الجبال اللي خلفنا هذه جميعها جبال وصاب، ونحن الآن ذاهبون إلى حصن الشرم بني معوضة هنا على اليمين. شوفوا هنا عندهم قوس الحريوة، وعندنا في بعدين قوس الحريوة، نفس هذه الأحجار تماما في الشارع. ايش الشجرة هذه اللي خلفك؟ حمده. اسمك؟ طاهر. طاهر من؟ توفيق. وهذه أكمة الدخان، بيت الجرادي. وهذا يسمى بيت الدولة هنا في سوق الشرم. المدرسة هذه من صف كم لصف كم؟ من صف أول لصف تاسع؟ ما شاء الله. ثامن. كيف الدراسة؟ تمام؟ ما شاء الله. هذا طلاب المدرسة. قد درستم اليوم ولا عادوا؟ معكم اختبارات؟ طبعا الطريق وعري جدا. تعالوا نشوف الطريق. تعال صور بسرعة. شوف احنا وقفنا السيارات هنا لأن الطريق وعري جدا ما تطلعش. شوف الطريق كيف. فإن شاء الله بنطلع الآن رجل للأعلى. شوف الطريق كيف وعره. بنطلع رجل للأعلى علشان نصور لكم الحصن. الحصن مطل 360 درجة على جميع القرى في هذا المكان كامل هنا في عتمة. مطل حتى لو صاب. والحصن هذا الأول اسمه حصن الحجر، وهو الحصن الحماية الأول لحصن الشرم الرئيسي في الأعلى اللي احنا الآن طالعين لعنده. المسافة إلى الحصن حوالي ساعة كاملة مشيا على الأقدام من دون سيارات، ساعة كاملة. أنتم متخيلين صعوبة هذا الحصن؟ فالحصن هذا كان مكان صعب وحماية قوية جدا لسكان هذا الحصن من الحروب من الغزوات. حصن بني معوضة واحد من أقدم الحصون. ملاحظة يا أخوان، عمر الحصن هذا حوالي 700 عام إلى 800. المعلومات مش دقيقة ولكن بين 700 و 800 100%. فبسم الله خلونا نواصل الطلوع إلى الأعلى. طبعا هنا في بيت الدولة كانوا يجمعوا الغلة اللي هي الحبوب والذرة من الأحوال هذه كاملة اللي هي كانوا يترعوا فيها الرعية تبع الأراضي تبع الشيخ، يجمعوها هنا إلى بيت الدولة اللي صورناها قبل قليل. فيجوا الناس من المحافظات الأخرى من ضمنها مارب وصنعاء وذمار يشتروا الغلة هذه الحبوب. فيتم عملية المقايضة مع الشيخ، يجيبوا له سلاح، يجيبوا له أشياء أخرى، ملبوسات، جمال، هو يجيب لهم الذرة والحبوب. فكان في عملية مقايضة، فكان ينزل بالحصان والخيول والمرافقين من هذا المكان.
بجانب حصن الحجر يوجد المسجد هذا الأبيض اللي خلفنا، يعتبر المسجد الأول الخارجي في الطريق. هذا تقول المسجد يا مروان، المسجد اللي تبع الحصن. نعم نعم، يمكن هذا المسجد الأول هنا في الطرف. طبعا في سكان ما زالوا في الأعلى لأن الحصن كبير. المنطقة ما تلاحظ يا مروان إنه يعني مطلع على وادي، ويعني مستحيل انك تستطيع انك تخترق المنطقة. نعم زمان كانوا هذا مثل ما قلت الحصن الأول، حصن الحجر، الحماية الأول، حصن الحماية الأول. نعم، فزمان كانوا يتحصنوا في هذه المناطق المرتفعة. شوف هناك نوبات حراسة في هذه القرية. طبعا ما يميز عتمة انه يوجد به اكثر من 70 حصن. نعم، اكثر من 70 حصن، يعني في كل قرية حصن، والحصن هذا لازم يكون فيه تبة. لنا حوالي 20 دقيقة ونمشي وما زلنا في ربع الطريق، وباقي لما نوصل لهنا. شوفوا وين الحصن، في أعلى التبة هذه. هذا إذا وصلنا. هذا إذا وصلنا. شوفوا كمية التعب والإرهاق. شوف الحصن هذا من أول ما طلعنا احنا نشوفه. نعم. كل ما تشوف إنه قرب كل ما طالت الطريق أطول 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 أطول. هذه حاجة غريبة عجيبة الصدق. نعم صحيح. شوفوا ما أجمل الطريق. شوفوا يا اخوان، لنا حوالي اكثر من نص ساعه واحنا بنطلع الحصن، واحنا زوار وسياح، ولكن اصحاب المنطقه شوف عادوا من المدرسه الان كل يوم طلعه نزله الى هذا المكان. هذه من ناحيه الدراسه، واحيانا يطلعوا ينزلوا يدوا طلبات للبيوت للحصن. فانتم شايفين كم التعب اللي بيتعبوا اهل القريه واهل المنطقه هذه في الحصن، كل يوم ينزلوا يدرسوا. صف كم انت؟ انت صف ثالث، وانت صف كم؟ رابع. وانت صف رابع، وانت رابع. تدرسوا هناك عند الحكومة. المشكلة مش هنا، المشكلة ان احنا ما قطعنا الا ربع الطريق. ما قطعنا الا ربع الطريق وقد احنا تاعبين. الحصن هذا حتى اللي يفكر يحتله ما يحتلوش. تدري ايش اصعب شيء بالمكان هذا يا هيثم؟ نقول الحمد لله على نعمة المدينة. هذا الطلاب اللي يدرسوا 1 2 3 ومئات الطلاب من هذه القرى. يعني شوف هذا الطلاب ينزلوا يومين للمدرسة. قول الحمد لله على نعمة المدينة. يوميا بالصباح، وبعد الظهر ينزلون يدوا طلبات للبيوت وكذا واشياء. اليوم اكتشفنا من هم اللي هم ركاب واللي مش ركاب. البقعة يطلع من بقعة. ايش الغريب بالحصن هذا؟ ايوه تشوفه من بعيد قريب، تشوف حتى اللون حق الجدر، وكل ما قربت لعنده يبعد منك. والله انه فعلا. يلا هي طبعا لو ما يكون العمل بحب، نعم، هكذا تكون التضحية، وهكذا يكون التعب، وهكذا تكون النتيجة. نعم صحيح. طبعا لنا ساعتين نمشي. نعم، عشان نوصل للمتابع ونوصل للجمهور افضل اماكن بالجمهور اليمني، واماكن نادره ومميزه فعلا، وحاجه جديده وغريبه وحصون. وزي ما قلت انت سابقا انه الحصن هذا جميل بس ما حد صوره، مش علشان ما شوش يصوروه ويوثقوه، المشكله بصعوبه الطريق اليه، علشان كذا ما حد وثقه. فاحنا اليوم جينا في هذا العصر وفي هذا الزمان ان شاء الله عشان نصوره ونوثقه وتكون حلقه جميله، ونوصل تاريخ الحصن هذا الى كل شخص. الحلو بالمكان هذا انه مطل زي ما ذكرنا سابقا على وصاب، وبعد وصاب على طول ريمه والحديده، فالحصن هذا مرتكز على عده مناطق. شوف على جو، يعني منظر جميل جدا. واخيرا وصلنا الى حصن الشرم. واخيرا وصلنا لحصن الشرم. من الساعه 8:30 الان 10:30. الحصن الوحيد في اليمن الذي لم يستطع الاتراك احتلاله. يقال ان عدد الغرف هنا في حصن الشرم 360 غرفه، مع المساجد مع ابار الماء. وصلنا الآن إلى البوابة الرئيسية، باب الحوش، حصن قردود، اللي هو متكون من 3 بوابات. ما شاء الله تبارك الله. شوفوا هذا الاسطبل للحيوانات،
على اليمين وعلى الشمال صح هذا نعم اسطبلات نعم. نفس عندنا تماما في بعدان. طبيعي. هذا الحوش طبعا. تمام. وهذا هو الحوش. من هنا مدخل الجامع والبرك. يلا بسم الله. طبعا ديوان الاستقبال. ديوان الاستقبال بس قد هجر، قد مهجور، كان حوالي على 30 متر. اوه ما شاء الله. ايوه مع ملحق غرفة. مع غرفة داخلية. هذه كانت مدرسة لحفظ القرآن. هذا مدخل للجامع. الجامع طبعا على مدخلين، مدخل من هنا ومدخل من كذا. هذا سد، عبارة هذه يسموها مستر، كانوا يصلوا، يدخلوا يتوضوا هنا ويدخلوا الجامع. جميلة جدا. من هنا تحت الحمامات حق الجامع. ممتاز. أرضية. هنا ندخل مدخل الجامع. وهذه بركة الوضوء. نعم تبع الجامع. ممتاز. تخيلوا كل الأشياء اللي بنصورها الآن وما زلنا في الحوش خارج القلعة. القلعة ما زالت في الأعلى. جميع الملحقات هذه في الحوش يسموها. خلونا نواصل في السور. طبعا هذه كانت غرفة للباروت، كانوا يخزنوا الباروت هنا، يعني بعيد عن الحصن، إذا تفجر ولا شيء يدخلونه من هذه الغرفة. هذا الصرح تبع الجامع، كانوا يخذوا استراحة للطلاب وهذا، ويعلموهم السباحة هنا. وهذا كانوا يسحقوا المداد فيه يكتبوا بالألواح. وهذه الغرفة الصغيرة يا صلاح؟ هذا كان بعد ما يخرج من الحمامات يتوضأوا هنا ويدخلوا الجامع. ممتاز. وهنا الجامع. طبعا بالنقوش الحميرية هذه يسموها الرمانة هذه، وهذا اللي بشكل الموزة هذه يسموها الموزة، والباقي آيات قرآنية وتاريخ ومدري ايش. متى تم بناء المسجد هذا تقريبا؟ حوالي 400 سنة. لحد الآن مصدوم من جمال المكان. قلعة وحصن أثري وتاريخي أكثر من رائع. حصن الشرم هنا في محمية. الآن صورنا ما هو بالحوش، يعني من جامع، من بروك، من هذا. ننتقل الآن إلى ما هو مرحلة داخل. كيفك؟ الآن وصلنا إلى البوابة الثانية اللي هي تسمى باب العقد. من هنا مقسوم قسمين، يعني عبارة جزئين، جزء بهذه الجهة وجزء بهذه الجهة. ايش الجزء اللي هنا كله سكن ولا ايش هنا؟ كله سكن، من هنا سكن. وهذه بوابة باب المدقة، وهي البوابة الأولى من ما بني. يعني هذه البوابة الأولى من أول ما بني المبنى هذا؟ من بني، لأنه بني من فوق نزل. شوفوا يا أخوان ركزوا، الحصن هذا بني من هذا الحصن الأول وثم منزل تحت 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 إلى الأسفل. يعني بدأوا بالقلعة هذه الأساسية أو الحصن الأساسي. سمي باب المدقة لأنه أول باب دق على داخل الحصن. هنا كان يخزن الرماد لتخزين الحبوب بالمدافن هكذا. وفي يسموها بركة الملح، اللي يخزنوا فيها الملح، يدهم من مارب ويستبدلوه بحب عندنا هنا حبوب، ويتخزن هنا بهذه الغرف. طبعا كان هكذا حي هنا، السكن كان حي بين هذا، لو ما جاءت أحداث وهكذا تخرب.
الغرفة اليمينية هذا كانت تسمى منظرة الحمام أو المنظرة. ليش؟ لأنك تقدر تنظر إلى كل مكان في هذه الغرفة اليمينية. نشوف معي. وسؤال حلقة اليوم: لماذا يستخدم التبن مع الطين في البناء؟ كم طوابق؟ يعني من 5 أدوار إلى 4. الآن وصلنا إلى السقف. طبعا هو مطل. من هنا مديرية غصاب، من هنا محافظة إب القفر، من هنا زعما تقول رازح عتمة. مطل على 3 مديريات أو محافظتين. طبعا هذه البركة كانوا يستعملوها للشرب، اسمها بركة الدعراء. وهذه البركة الواسطة احتياط. وهنا سد خارجي يعني عام للناس القراش وهذا. اوه روعة جدا جدا. وهذا الحصن المدمر؟ وهذا الحصن اسمه حصن السابل، يعني ملحق كان له. طيب هذيك القرية اللي تحت هذيك ايش اسمها هذيك؟ هذيك المذرة جبل دري. وهذيك سائلة وقيس، يعني ما بين الحد ما بين غصاب وعتمة تمر هكذا، وما بين القفر يعني القفر إب عتمة. طيب يا صلاح، أنا قرأت أن عدد الغرف في هذا الحصن 360 غرفة، هل صحيح؟ نعم. لقد مرة نزلت قناة صنعاء ويعني حسبوا كل شيء، وكل غرفة صغيرة، كل حمام صغير، هذا حسبوها غرفة. طيب يا صلاح، كم عدد الأسر أو العوائل الساكنة حاليا في هذا الحصن؟ منها 3 عوائل. بسبب مشقة الطريق والوسائل النقل وهذا نزحوا لتحت قرب الخط نعم، لمركز المديرية. أيوة. طيب يا صلاح، في موسم الشتاء كيف تكون البرد في هذا المكان؟ هل في برودة عالية؟ البرد أيوة. دائما الحصون المحصنة تكون لها مدخل واحد فقط، والمكان هنا خطير جدا، ضاحة خطيرة جدا. أوه، أنا خايف أقرب أكثر من هكذا. عصام، هذه الحديد اللي بالخلف ليش؟ هذا يستخدموها للصواعق، البروق والحماية. ايوه، هذا يسموه ارت للبروق والرعود تنزل الى الاسفل يعني من ارتفاع الجبل والحصن. طبعا من هم المدرسين والفقهاء اللي درسوا في هذا المكان بالعصر الحديث؟ طبعا كانوا عدة مدرسين، هم أكثرهم من بيت المعلمي، من ضمنهم الفقيه سليمان حسين المعلمي، والفقيه أحمد، والفقيه محمد عبد الكريم المعلمي، وكلهم تلقوا دروسهم هذول الفقهاء في تهامة في زبيد، وبعدها جاوا هنا عندنا علموا الطلاب هنا عندنا في عتمة، وفي عدة مناطق في عتمة، ولكن كانوا في حصن الشرن يعتبر هو الموقع الأساسي لهم. من أسس هذا الحصن يا شيخ؟ بالنسبة للمؤسس الأول هو جدنا الأول سعيد بن معوضة الذي أسس الحصن، وهو بني على عدة مراحل. طبعا أول ما أسس هو سعيد بن معوضة، وبعدها أكمل باب المدقة هو علي بن سعيد، وبعدها المؤسس يعتبر المؤسس الثاني هو سعيد بن أبو بكر ابن محمد ابن حسن ابن علي ابن سعيد بن معوضة، وبعدها أكمل إلى خارج، يعني هو مكانه الشيخ سعيد، وإنما قام بالتكملة يعني بعد ما هدم، لأنه قد كان هدم منه الشيخ أمين عبد الواحد معوضة رحمه الله، وهو والدي الله يرحمه. الله يرحمه. طبعا ما يميز الحصن هذا
ارتفاعه في المنطقة هذه انه يطل انك تبصر لا وصاب، تشوف لائب، تشوف لعدة مناطق. يعني انا اعتقد اني اعلى منطقة بالمنطقة هذه فهو متواجد بها الحصن هذا. يعتبرش حصن فقط، هذا كان يعتبر صرح تعليمي، كانوا يجوا يتعلموا من انحاء المناطق المجاورة، من وصاب، من ريمة، من حدود إب طبعا، من القفر، من كل المناطق هذه. طبعا كان عندنا فقهاء احنا ما نذكرهمش ولا ابائنا يذكرهم، وطبعا كان هنا الطالب يتكفل باكله وشربه وكل شيء، ما بش عليه اي حاجه، وكساءه وكل شيء، لانه كان الوقف كانوا بيت معوضه طبعا يوقفوا وقف كثير جدا، يعني يضطروا بعضهم انه وقف نص ماله، ربع ماله، ثلث ماله لهذا المكان للصرح التعليمي لاجل يتعلموا الطلاب، ولا حسابهم كافل شامل من والى. تحياتي. شفنا هنا قرية جميلة اسمها المذرة، شكل البيوت جميل جدا جدا. الحصن هذا سمي بحصن فردود نسبة للجبل الذي بني فيه، وبالنسبة له فقد يعتبر حضارة لليمنيين بشكل عام، مش يعني لأسرة محددة. إلى هنا وصلنا إلى ختام حلقة اليوم، شكرا لكم على المشاهدة ونشوفكم على خير، إلى اللقاء.